الاجتماعية للمواطن، ما تحتاجش الدولة. إنسان في الشيخوخة باش يروح البيت العجزة يخلص، الميت باش تدفنه تخلص، الاستثمار باش يكون يمشي وحده. هادو كي يقول لك كل 5 سنين، والبعض منهم كل 5 سنين ولا مرة عهدتين تغير، je peux dire c'est normal. et encore علاش الاستمرارية في ألمانيا؟ علاش الاستمرارية في بلدان غير؟ تجي بوادر الاستمرارية في بلدان من الجنوب تقوم قيامة. الصين غيروا قوانينهم ونحاو تحديد العهدات. قال لك ال président chinois va régner à vie، كأنه ما يمشيش للصندوق كل 5 سنين. حنا يا إخوان في الجزائر تبعوا التلفزيون وقراوا الصحف وسمعوا في الولايات اللي انتم جايين منها. تحت الشتاء وين هي الدولة؟ ما عنديش سكن وين هي الدولة؟ وليدي ما قراش وين هي الدولة؟ جسر طاح وين هي الدولة؟ لأن هذه الدولة لازم تكون قوية ومستمرة بإرادة الشعب، بإرادة الشعب، لأن الشعب هو اللي يقرر كل 5 سنوات. نهار الشعب اللي ما يلقاش حسابه يقول لك dégage بالصندوق. أما جماعة dégage بدون ميدان التحرير وجماعة التغيير من أجل التغيير، احنا نقول لماذا نتأمل؟ نتأمل لأننا إن شاء الله بعد ما كان ندانا في جوان الماضي نداء للأخ عبد العزيز بوتفليقة باش يزيد عهدة أخرى، الآن كي نتكلم في يوم 31 جانفي 2019 يظهر لنا أن هذا النداء بدينا نشوفوا النور تاع الشمعة تاعو شوية قدامنا هكذا، وإن شاء الله تحقق.